فاتن فريد مطربة وممثلة مصرية، ولدت في 18 يونيو عام 1945. اتخرجت من معهد الموسيقى العربية القسم الحر عام 1975. لمعت كمطربة في سوريا ولبنان، ثم غنت بصوتها في بعض الأفلام. ومن أشهر أغانيها أغنية نص كلامك كده، اللي تعبنا سنين في هواه، وغيرها. قامت في الثمانينات والتسعينات بإنتاج أفلامها. قدمت العديد من الأعمال الفنية المتميزة، أشهرها فيلم امرأة تدفع الثمن، وحوش المينا، الغفران، العتبة جزاز، نوارة، وغيرها. توفيت في 15 فبراير عام 2007. عودتني في غرامك، ما بصدقش كلامك. عودتني